هاي جايز، النهارده هناكل ورق عنب يامي. طبعا في هنا فراخ، وفي هنا بطاطس، وفي هنا خيار. ورق العنب. ورق عنب. يلا بسم الله. هنبدأ بورق يامي. العنب. يلا 3 2 1. واو. لا بجد طعمه حلو جدا. طبعا احنا عندنا انا هذه حاجة بنحبها، بنحب الورق العنب السايح اللي شوفوا يكون كده، بيكون سايح في نفس الوقت بيبقى سور يعني كده، فبنحبه قوي بصراحة. هنعمل حركة الحركة يامي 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 يامي. حلو جدا والله. انا غير نعشق عنب اصلا. واو. طعمه حلو جدا. تستحق يعني. نشوف شوية. لا. رأيي. واو بجد. حلو قوي. عجبك؟ جدا. الجلسة تبدأ امتى؟ 17/10. متحمسة جدا، ما قولكيش طبعا. هنموت من الحماس يعني. مش من الأجازة؟ لا. هو انا طشت من الاجازة، بس انا مش عايزة اغير الاجازة عن طريق ان انا اروح المدرسة. عايزة اخرج اكتر يعني. يامي. قولولي. وانا مش عارفه بقول لهم قولولي، ومفيش كومنتات. طبعا الكومنتات مش احنا قافلينها،
اليوتيوب هو اللي قافلها عشان اصغر من 18 سنة. عشان الناس اللي بتقول يفتحوا كومنتات مش عارفة هما ازاي بيقولوا. بس يعني بس انا كنت بسألكم على ايه. بتاخدوا اللغة التانية هي ايه؟ انا عن نفسي فرنش. واخدتوها ليه؟ يعني انا بصراحة لما اخدت الفرنش اخدت عشان اللهجة التانية، اللغة التانية المهمة يعني. بس بعد كده حبيتها عادي، انا شاطرة على فكرة. انا باخد بقى انجلش معتاد عادي. بس انا على فكرة بحب الفرنش اكتر من الانجليش، ودايما بحاول اتطور فيه يعني. انت يا غدا عندك لغة ثانية؟ لا بس انجلش. طب انت لما تبقي في الثانوي هتاخدي لغة ثانية؟ على حسب هو يعني في اي لغة. انت عايزة ايه؟ ممكن ايطالي. تحبي الايطالي؟ ايوه بحبه جدا، يعني سمعت عنه هو الاسباني. انت عايزاه ليه؟ عشان اسهل؟ بس مش بتحبيه؟ لا يلا المهم انا بحب ده ايه؟ يامي. طبعا دقايق اخلص لك. طبعا ماما هي اللي طبخة على فكرة الاكل، واكتر ورق عنب بنحبه هو ورق عنب بتاع ماما عشان بيبقى حامض. سوا. مش كل الناس تعمل حامض. حامض معناها سور، اوكي يعني في ما بيفهموش الحاجة يعني. طبعا انا بعشق الرمان اللي فوق ده، شيء اصلا اكتر فاكهة بحبها قوي يعني. اكتر حاجة بتحبيها؟ انا المانجا. بحب حاجة السور جدا. بعشق حاجة اسمها المانجا. Okay, I'm fine. بحاول اعمل اغراءات زي ما انتم شايفين. انا مش بعرف اعمل حاجه دي كويس قوي، بس بحاول. قريب جدا اول نفتح القناة على الانستغرام فيديو لها للقناة،
هيبقى في تواصل هناك اكتر من يوتيوب عشان حتى نتكلم معاكم، نشوف انتوا عايزين فيديوهات ايه كده. اكتبوا لنا. ونتواصل معاكم بشكل عام يعني. أنا سؤال. بقولك. اوكي. يلا. ايه اكتر نوع فراخ بتحبيه؟ بحب المشوي. اكتر واحد؟ اكتر من البروست وكده؟ لا ايوه، انت قصدك عن مشوي؟ لا طبعا الكريسبي. انا المشوي. يعني الاثنين، هو كريسبي ومشوي اكتر اثنين بحبهم بصراحه. لا انا المشوي يعني اكتر واحد بحبه، اكتر واحد بحس بطعمه اكتر من البروست. لو قالوا لك يا هلا في وقت فراغك تختاري ايه؟ يعني كتب ولا مسلسلات وافلام؟ لا طبعا مسلسلات وافلام. وات؟ ازاي؟ انا بحسبها هي عشان بتحب القراءه. بحب القراءة بس بحب المسلسلات والأفلام أكتر، يعني همل من الكتب، يعني هتجي فترة أنا مش هقدر يعني أقرأ كتب. نصيحة حسيت العكس، عشان بتحب تقرأ كتب كتير. أنا ما بحبش أوي بصراحة، يعني مش قوي في الكتب. أنا مش خالص. بقرأ كتب كتير. إلا بتقرأ، بتحب أوي القراءة. يمكن كيف بتحب القراءة بس ليه ما بقى طريقة ما أدري. قرأتش. خلينا نحشي دي بالرمان. نحشيها قوة بس طعمها تحفة. استغفر الله يا رب. آخر واحد. طبعا باكل الرمان عشان بحبه. لا قاعد. لا قاعد. اوه
وبس. وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنسوش تعملوا لايك وباي.